السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم ومرحبا في حلقة جديدة من قناة الفن لكل الإصلاحات. النهاردة معانا حلقة جديدة ومختلفة إن شاء الله. هنشرح لكم فيها إزاي نصلح الخلاط العادي. الخلاط ده موجود في كل بيت عندنا. الخلاط القديم ده هو برغم إن هو قديم لكن عملي جدا أهو. هنبدأ نحطه في الكهرباء ونشوفه بيشتغل ولا لأ. وصلته في الكهرباء شغال. طبعا زي ما هو واضح قدامكم مفيش في أي حاجة. تمام، مفيش أي حاجة شغالة فيه أهو. اوف ولا اون شغالين خالص. تمام، هنشيل الفيشة نرجعها تاني. طريقة فك الخلاط يا جماعة طريقة سهلة جدا. لو ركزنا في القاعدة هنا هنلاقي ايه، 4 مسامير معانا. هنبدأ نفكهم بالراحة كده. هنجيب مفك عادي، مفك صليبة، ونبدأ نفك. الأول التاني زي ما هو واضح قدامكم يا جماعة. تالت، الرابع زي ما هو واضح. المسامير يا فندم قدامنا اهو واضحة، تقع منه. وهنرفع كده بالراحة بشويش. تمام، 3. تمام، والرابع المسمار الرابع. تمام كده، يا رب يكون واضح قدامكم. الخلاط اهو. هنبدأ نشوف المشكلة عندنا ايه. دايما المشكلة ده عندنا في المفتاح. المفتاح اهو زي ما هو واضح قدامكم اهو. في المفتاح دي لمبة بيان. لا اما نكون المشكلة عندنا والغالبية الشربون خلص. الشربون مكانه هو تحت يا جماعة. تمام اهو، بوضح لكم قدامكم في الكاميرا اهو عشان تشوفوا الخلاط معانا. احنا هنصلحه ان شاء الله بطريقة بسيطة جدا ونشوف المشكلة مع بعض اهو. اول حاجة عندنا لقينا القطع ده. القطع ده دايما بيبقى موجود هنا في الحتة دي يا جماعة، اللي خارج منها الكابل او زي ما واضح قدامكم. هنرفع تمام كده ونقطعه. هنجيب مقص معانا ونقطع. الموضوع صعب اهو. حاول نظبط الكاميرا كده. المفك اهو. تمام، بعد ما قطعنا نحاول نشعر الكابل معانا زي ما هو واضح قدامكم يا جماعة اهو. تمام، هنجيب الولاعة لان الكابل ده معروف دايما ان هو ضعيف جدا. نجيب البنسة معانا، مش هنحاول نضغط عليه قوي لان الكابل يبقى ضعيف اهو. تمام، والناحية التانية برضو نفتحها ونقصرها على قد ما نقدر. تمام كده معانا واضح اهو. اهم حاجة يا جماعة نركز في حكاية الكهرباء دي واحنا شغالين فيها.
لان اي طرفين هيلمسوا بعض هيعملوا قفله معانا كبيره. تمام اهو، طرف موجب طرف سالب. هنقطع الزيادات. اهو. ويا جماعه انا بصلح كل الحاجات دي في البيت، تمام، من غير اي مشكله. هنجيب الكابل من هنا، هنقطع هنا اهو، اي ما هو واضح قدامكم. اهو يا جماعه، فكناه اهو. هنقطع الزيادات كلها. اهو يا جماعه بالولاعه. الحته الاولى الثانيه. اهو هنبدأ عملية اللحام. تمام، نتأكد ان هو بيلحم كويس. الفردة التانية. تشوف معانا شيكرتون. طبعا انا بعمل الحاجات دي في البيت فما عنديش شيكرتون دلوقتي متوفر. شيكرتون عندي لزق العادي بتاع الدهانات. حد ممكن يكتب في الكومنتات انت ليه بتعمل كده وبتلزق بالحاجات بالحاجات. انا بدور على اي حاجة عندي في البيت اعمل بها صيانة. تمام، مش بكلف روحي باي حاجة موجودة بشتغل بيها. اللي عنده اي كومنت بقى واي اعتراض يدور هو على الشيكرتون، يدور على الحاجة اللي هو عايزها. الفكرة كلها واحد. اهم حاجة اللحام يبقى مظبوط. ما يحصلش معانا اي مشكلة. تمام، هنجرب اشتغل معانا اهو يا جماعة زي ما هو واضح قدامكم. هنشوف زرار المفتاح بتاعه شغال ولا لا اهو. الحمد لله اشتغل من غير اي مشكلة. هنجمعه تاني، هنجمعه تاني اهو. ايوه ما هو واضح قدامكم اهو. وهنقفل عليه. نركز يا جماعة واحنا بنقفل عليه. شفت الحتتين الطوال دول من ورا ودول على طول هنا عشان مخارجهم اهو. تمام تمام.
عشان ما يعملش معانا نفس المشكلة تاني هنيجي هنا ونعمل عقدة او رابطة كده عشان المشكلة مش تتكرر معانا في اي وقت تاني. حد يقول لي ايه فايدة الرابطة دي؟ اقول له فايدتها ان الخلاط لو حتى شدنا من هنا ما يحصلش حاجة تانية. هنقفل تاني اهو. تمام. هنحط المسامير بتاعته. هنجيب مفك برمة صليبة تمام كده، واحد من قدامه الناحية التانية. خلي بالنا يا جماعة احنا بنربط اي حاجة واحد يمين واحد شمال. ليه؟ عشان مش نضغط من ناحية واحدة والناحية التانية تبقى مفتوحة معانا اهو زي ما هو واضح قدامكم. طب اربط قدامكم. ربط معانا. هنيجي على الناحية دي هندخل معانا مسمار وبيضغط معانا وبيدخل اهو. اخر واحد معانا نطمن ان كله متقفل. مفيش اي مشكلة عندنا. يا جماعة حطوا في الكهرباء. اشتغل معانا تاني اهو ورجع تاني معانا. ده اكتر عيب بتواجه اي حد، دايما يركز في الحتة دي كده هتلاقي القطعة في الحتة هنا. تمامي. كان معكم قناة الفن لكل اصلاحات.